26 ابريل من سنة 1986 حصلت مجموعة انفجارات في مدينة برابت الأوكرانية، ودي اللي موجودة على الحدود ما بين بيلاروسيا وأوكرانيا. والانفجارات دي كانت ناتجة من انفجار المفاعل الرابع في تشيرنوبل، علشان بعد كده تتصنف ان هي أضخم كارثة عرفتها البشرية على الإطلاق. بشر اتغير شكلهم، أجسامهم ما بقتش بنفس شكلها، بس انت لازم ما تنساش ان دي مراتك وده أخوك ودول أهلك، حتى لو اتشوه شكلهم وما بقوش هم. مئات الناس بل آلافات الناس تم إخلاءهم من المنطقة اللي تم انفجار فيها المفاعل، وبدون ما يشوفوا أهاليهم اللي تم إصابتهم بالإشعاع، واللي مات فيهم تم دفنه في توابيت مصنوعة من الزنك، والتوابيت دي تم دفنها تحت مسافات كبيرة جدا من سطح الأرض، واتقفلت المقابر الجماعية ديت بألواح أسمنتية سميكة جدا، وكل ده علشان يتجنبوا الإشعاع اللي خارج من الجثث. ورغم إن مفاعل تشيرنوبل كان موجود في أوكرانيا اللي هي جنب بيلاروسيا، إلا إن الضرر اللي حصل لهم كان قليل جدا بالنسبة للي حصل في أوروبا. وطبعا الكلام ده كان سنة 86، ولا كان في إنترنت ولا قنوات إخبارية. اللي كان عنده راديو ساعتها كان متقدم تكنولوجيا، ودول شرق اوروبا او الاتحاد السوفيتي كانت دول فقيره وشعوبها فقيره جدا، فتقدر تقول ان الشعوب اللي كانوا عايشين في اوكرانيا او بيلاروسيا، وبالذات الناس اللي كانوا عايشين في المدن الحدوديه دي، كانوا منسيين اصلا. المفاعل كان تابع للاتحاد السوفيتي وكان على اراضي اوكرانيه، ولكن في منطقه حدوديه. تعالوا نعرف مع بعض ايه سبب الكارثه ديت وليه حصلت اصلا. جماعه العلماء القائمين على تطوير نتائج واداء مفاعل تشيرنوبل كانوا بيعملوا تجربه علميه، ولكن التجربه ديت اتنفذت بشكل غلط. مفاعل تشيرنوبل كان عباره عن 4 وحدات، الوحده الاولى والثانيه والثالثه كانوا شغالين عادي خالص، وفيهم الموظفين بتوعهم اللي هم تقريبا كانوا 200 موظف. اما الوحده الرابعه وهي دي صاحبه الكارثه بتاعت اليوم، فهي دي اللي كانوا بيعملوا فيها التجربه، والتجربه ديت كانت عن مدى فعاليه تبريد المفاعل في حاله انقطاع الكهرباء. وفي اليوم الثاني من التجربه حصل خطا في تشغيل مفاعل في ظل استمرار التجربه، والخطا ده ان توربينات الميه اللي المفروض بتشتغل عشان تبرد المفاعل في حاله انقطاع الكهرباء ما اشتغلتش اصلا، وبسبب ده حصل ارتفاع كبير جدا في حراره المفاعل. والحق يذكر هم حاولوا بكل الطرق ان هم يقللوا من درجه الحراره فنيا كده، وعلشان ما نتوهش من بعض، اللي حصل ان رئيس المفاعل خد باله ان في مصيبه هتحصل، وان الحراره مش مظبوطه، وان اداء المفاعل عموما مش طبيعي، فقام بسرعه قفل المفاعل بصوره كامله على امل منه ان هو يقلل التفاعل الداخلي. وكمان في حاله اغلاق المفاعل للطوارئ بيكون في اعمده من ماده الجرافيت المفروض ان هي بتنزل بصوره مباشره في ماده اليورانيوم فتهدي حرارته وتوقف التفاعل الكيميائي، فالدنيا تبقى اهدى وتبقى تمام. الكارثه بقى ان العمدان ديت ما نزلتش في ميعادها، واغلاق المفاعل ادى الى ارتفاع درجه الحراره اكتر واكتر، وانصهر قلب المفاعل بالكامل من شده الحراره. وفجاه انفجارين ورا بعض، وحصلت اكبر كارثه في تاريخ البشريه. كتله لهب طلعت في السماء لدرجه ان هي وصلت لحوالي 1200 متر تقريبا. والكارثه الاكبر بقى ان حكومه الاتحاد السوفيتي كتمت على الموضوع. الحكومه خلت الدفاع المدني وفرق الرعايه الطبيه يدخلوا المفاعل علشان يشتغلوا مع الناس عادي جدا، وبدون ما يلبسوا الملابس الخاصه للوقايه من الاشعاع، والناس داخلين يشتغلوا شغلهم عادي جدا اكنهم هيطفوا حريق. وللاسف ما كانوش عارفين الكارثه اللي مستنياهم. المهم علشان ما اطولش عليكم، في الاخر بداوا ان هم يحاولوا ان هم يطفوا المكان ده بان هم يجيبوا رمل وشويه مواد كيميائيه ويرموها على المفاعل بطيارات هليكوبتر، ودي اللي هنتكلم عليها بالظبط في حادثه تشيرنوبل المستقبليه اللي هنتكلم عليها بعد دقيقه بالظبط. 8 مليون انسان امتصوا الاشعاع ده في الاتحاد السوفيتي وفي اوروبا، اجلاء حوالي 350 الف شخص من مكان الانفجار بعد حوالي 3 ايام كاملين من سقوط الكارثه، وده تقريبا كان مع كل المدن المجاوره للمفاعل. 190 طن من ماده اليورانيوم متطايره في سماء الاتحاد السوفيتي واوروبا، وده كان في نفس الوقت اللي حصل فيه الكارثه دي، وده كان قبل الاجلاء. كانت كل المدن اللي حوالين المفاعل ما يعرفوش اي حاجه، والناس جوه المدن ديت ما كانوش حاسين بمدى الكارثه اللي هم فيها، سواء في الهواء اللي بيتنفسوه او الشرب اللي بيشربوه او الاكل اللي بياكلوه. والاتحاد السوفيتي كان بيحاول ان هو يكتم ويخفي على الموضوع، رغم ان هو عارف ان هو بيقتل شعبه بالاشعاع، لكن كبرياءه قدام دول اوروبا وامريكا كانت اعلى بكتير جدا من انه يلحق كارثه ممكن تقريبا تاذي تلت العالم. وتصنف الاشعاع اللي حصل في تشيرنوبل انه كان اكبر من قنبله هيروشيما وناجازاكي مجتمعين ب 100 مره. انت متخيل؟ حكومه الاتحاد السوفيتي قالت بعد ايام كتير جدا من وقوع الحادثه ان الحدث ده مؤسف جدا ولكن لا داعي للقلق. اوكرانيا قالت بعدها بفتره ان في حوالي اكتر من 130 الف شخص فقدوا حياتهم بسبب كارثه تشيرنوبل، وبعد كده اتقال ان لا عدد نهائي من ضحايا انفجار حادثه تشيرنوبل، وانه الى الان المعاناه قائمه بالموت البطيء لكل الاجيال القديمه والجديده ولكل من تعرض للاشعاع. حكومه الاتحاد السوفيتي قالت ان اللي مات 31 شخص بس، وده طبعا تم تكذيبه بعد كده. وبعد الكارثه بحوالي 25 سنه انها عندها حوالي 2
2 مليون مواطن بيعانوا من امراض قاتله بسبب الاشعاع. اكدت التقارير اللي جايه من الامم المتحده، ودي اللي اتشكلت علشان تشوف حجم حادثه تشيرنوبل واثرها، فقسموا السكان في المناطق المتضرره لثلاث فئات، وده كان في الثلاث دول الاكثر تاثرا باللي حصل، وان كلهم معرضين لاثار صحيه طويله الاجل وهتفضل معاهم لسنين وسنين جايه. ووقتها مات معظم اللي شاركوا في عمليه الاطفاء والرعايه الصحيه والدفاع المدني، كلهم ماتوا في ال10 ايام الاولى وفي مكانهم تقريبا. واتقال ان كل المناطق المحيطه بتشيرنوبل غير صالحه للحياه لمده بتصل لحوالي 42 الف سنه، لان ما زال ولوقتنا ده في كارثه هناك مش عارفين يحلوها، وان كل شيء هناك مشع، حتى الحيوانات والطيور والنباتات، كل شيء بيسبب الوفاه والامراض الكارثيه. قالوا ان دوله بيلاروسيا واوروبا خدوا النصيب الاكبر من الاشعاع، وحجم الاشعاع اللي وقع على بيلاروسيا واوروبا اتقدر ب 70%. ربع ارض بيلاروسيا ملوثه بالاشعاع وغير صالحه للحياه لالاف السنين، ونصيب اوكرانيا اللي وقع فيها الحادث اصلا كان حوالي 5% بس، وهقول لك ليه دلوقتي. ده غير ان نصيب روسيا كان حوالي نص في المية، وبيلاروسيا خدت النصيب الاكبر من الاشعاع لان الرياح كانت موديه على هناك، والباقي من الاشعاع انتشر على دول اوروبا الشرقيه واوروبا الغربيه. سحابه كبيره جدا شالت مجموعه كبيره جدا من ماده اليورانيوم، ومع تاني يوم اتقسمت لثلاث سحب اخدتهم الرياح لمعظم دول اوروبا. نسبه الوفيات اكبر من نسبه المواليد باكتر من 20% في كل الدول اللي راح لها الاشعاع. الوفيات نفسها بعد الحادثه كان رقم مرعب، والكارثه الاكبر بقى ان الوحدات الاولى والثانيه والثالثه فضلت شغاله لاكتر من 15 سنه بعد وقوع الحادثه. الرئيس جورباتشوف قال ان السبب الحقيقي والرئيسي في تفكك الاتحاد السوفيتي هو انفجار تشيرنوبل، وان باين جدا ان الاتحاد السوفيتي لا يمتلك مقومات الدوله العظمى. وبعد يوم 14 مايو امر جورباتشوف دخول رجال الدفاع المدني ومهندسين ومعماريين علشان ينهوا الكارثه اللي ما زالت مستمره، وفي محاوله منهم ان هم يطلعوا باقل خسائر ممكنه علشان يحتووا اكبر قدر ممكن من المواد المشعه. فتم استدعاء وتجنيد حوالي 650 الف شخص من كل دول الاتحاد السوفيتي علشان ينهوا المأساة ويبنوا هيكل كبير حوالين المفاعل، وعلشان يفضلوا قافلين عليه ويفضل اللي جوه جوه واللي بره بره، ومحدش عارف بكره مخبي ايه. وبعد كل ده تم بناء حاجز جديد اسمه الحاجز الآمن الجديد، واللي عدت تكلفته حوالي 2 مليار و500 مليون دولار، واتعمل على شكل قبة مقوسة. وللعلم المشروع ده لسه بيتنفذ لحد دلوقتي، في مرحلة منه خلصت فعلا سنة 2016، لكن المرحلة النهائية بتاعته هتخلص سنة 2023. وبعد كل التكلفة دي الحاجز ده هيحمي البشرية من الإشعاع بتاع المفاعل لمدة 100 سنة بس. في علماء حذروا ان في تفاعلات نووية تم رصدها في محطة تشيرنوبل المنكوبة. ده كلام جديد، احنا بنتكلم على الاوقات الحالية، ودي تم نشرها في مجلة ساينس العلمية الامريكية، وتوصف المفاعل بالجمرة القديمة داخل الشواية المغلقة. والعلماء الاوكرانيين حاليا بيدرسوا ايه سبب اصلا وجود تفاعلات نووية الى الان داخل المفاعل، وان هل ممكن تحصل كارثة ثانية، الله اعلم. وانا لحد هنا خلصت كلامي، ولو انت وصلت لحد هنا ما تنساش اللايك الجميل كده وتدعمني بالاشتراك، وقول لي رايك في الكومنتات. هل ممكن في يوم من الايام نشوف حادثة زي حادثة تشيرنوبل؟ الله يستر. وبس كده.